هلا حبايب، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون زينين. فيديو جديد. ليش واحد يطير من لازم اطير، لازم افتح ايدي. شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير وصحة وسلامه وعافيه. رجعنا لكم بفيديو جديد ويا دنيا عزيز. طبعا اليوم عندنا تحديات جميلة رائعه. هسه انت مو قلتي ويا دنيا عزيز، ويا سالم محمد. اليوم عندنا لكم تحديات كلش حلوه، ان شاء الله تستمتعون بالفيديو. وراح نبلش تحديات هسه، ما نريد نطول عليكم المقدمه، بس قبل لا نبلش وصلوا هذا الفيديو، قد تبي يوصلونه؟ 100,000 like، سووا واحد ثاني. وصلوا هذا 100,000 like اذا تقدرون، وتضيفونا على الانستغرام. سووا واحد اقوى. قبل لا نبلش بالتحديات، اللي يسالون على شعرنا واللي يسالون على المنتج مالتنا اللي راح حكينا اسوي عليه. فيديو وراح تعرفون السر. ما اعرف اذا انا حكيت لكم باليوتيوب على المنتج لو لا، بس يمكن ما حاكين. راح اسوي فيديو على قناة. راح نسوي فيديو خاص نحكي بيه عن المنتج مالتنا للشعر، ترقبوه على قناة امي. يلا هسه خلينا نبلش بالتحديات. واول تحدي حبايبي، هنا انا عندي كاسه بيها اوراق، وامي عندها كاسه بيها اوراق. طبعا مكتوب بكل ورقة اسم شخص مشهور، واني راح اطلعه ولازم هي تحزر منو هذا المشهور، بس انا حوصف لها بس ما حقول لها اسمه. okay، تحت كل شيء. هي مطربه وممثله. اي. هي كبيرة بس اللي يشوفها يقول هيفا صغيرة. وهبي. عرفتها والله العظيم عرفتها. صحيح. صح. هسه اني هسه جا دوري. okay، هو YouTuber. انت تعرفينه مو؟ لا، اعرف. تعرفينه. ال YouTuber. ال YouTuber اللي كل ما كنت اضوج تبع فيديوهاته، يونس، يعطي طاقة إيجابية. مو قلت لك تساليني غير ال YouTuber. يعطي طاقة إيجابية، يونس، أنا كنت كل ما أضوج أبع على فيديوهاته. انت طاقة ايجابية ويونس. هو عايش بدولة أنا أحب أروح لها. انا عارفة تحبين تروحين. أحبه هو وأحب عائلته. لؤي؟ أي. لؤي سهل. هاي صح. حبايبي، هسه اللي راح نسويه راح نرسم واحنا مغمضين. الشيء اللي راح نرسمه هو ورده، وحنشوف منو اكثر واحد حيرسم لا، صح. الورده. صدقيني هاي احلى. اي okay، شرحي. حنشوف منو اللي حيرسم الورده بشكل احلى. يلا قولي. يلا انت قولي، انت غمضي عيونك، قولي والله ما حباوع. والله ما راح أباوع. تعتمد على الثقة بعد. لا والله وانا أبد. همين والله ما راح والله أباوع. ابد، لان انا حابة اريد اشوف شو يطلع برسمي. هاي وين اشوف بعد هاي؟ يلا. سديت حتى حلقي خشمي. okay حبايبي، هسه راح نبلش، راح نرسم ورده ماما، تمام؟ يلا. اي اي، احنا صدقت. او حاسه نفسي دا اشخبط شخبطه ما صايرة بالدنيا. وين راسها؟ وين راسها؟ يا رب تكون بس صح. يا ستي شو قلتي؟ نرسم عين، نرسم خشم، بس انا خلصت يعتبر. انا هم خلصت يعتبر، انا ما اعرف ايش اسوي اصلا. wow، بس ناقص دور. شنو؟ اول شي نبلش بيه واللي هو رسمي، واللي هو هذا. رسمت ثلاث وردات ومهم. لا، انا انه كاتبه الرسامه دنيا. okay، هاي اول وحده. بعد هذا شنو هذا؟ عود هنا دا اسوي هيك يعني. برايي مالتي احلى يعني. والله انتم تقولوا حلو، اني لو هي. يعني انا اللي فزت بالتحدي برايي، يعني على الاقل هاي شوي شكلها ورده. إيه، ليش هاي مو ورده؟ هاي مو ورده؟ هاي بس ما سويت لها هيك رجل. والله ورده. والله مثل ما تشوفون، هي تقول رسم وردي احلى وانا دا اقول وردي احلى. فبهاي الحالة خلي نرسم عين ونشوف من يرسم عين احلى من ورا، وهذا اللي راح يختم اذا هي رسمها احلى لو رسمي. يلا خلصتي؟ يما دخيلك ربي. هاي شنو؟ اقعد انت رسامه يا ربي، والقران انا احلى مع الحاجب. باعوا حبايبي. لحظه، احنا اذا نجي على رسمه العين، يا بدر روح، هاي واني شنو؟ رسمه العين سويتها احلى. والله يعني. عبالك راس بوتيتا، شنو؟ لا، هاي العين، بس لو البؤبؤ صاير هناك راح تصير حلوه، بس ما أعرف. شوفوا شوفوا، اول شيء رسمت الحاجب صح، والرموش صح طايره، مو هنا بس يعتبر هنا، وهذا الفص شوفوا صح يا رموش جو، يعني عادي، هو مو كده يسوي الرموش جو. يلا okay، اعتبر انت الفزتي، بس والله والله اني رسمه العين مسويتها أحلى. يعني يا رسمي. حبايبي، هذا التحدي بعد ما يخلص انتوا راح تقولون منو الفاز بيه، واللي يفوز بيه الثاني من يخسر راح يسوي عقاب بالفيديو الجاي له، فانتوا لازم تحزرون من الفاز، اني لو امي. هسه حبايبي التحدي الثالث، والتحدي الثالث صراحة كلش حلو. راح نغمض عيوننا وراح تخليني المس بس باصبعي هذا الشيء من جسمها، ولازم انا احزر شنو هذا، كتفها، ايدها، خشمها، عينها. فلان انتوا بس اذا ما ما حتحس، جربوها بالبيت ويا اصدقائكم او ويا اهلكم، ما راح تحسوا. لحظه، خل افكر. خدك. يا يا يا. توقعت خدها والله. وشافتني لابسه هدوم وردانات، قالت لك ماما قولي. لا، سوى ملبسه مثل خدك طبعا. لا اتباعي، يلا. يلا. لحظة. هيك سوي ايدك هيجي. ايدك هنا. شنو، ايش باوعتي؟ لا والله، بس هاي المنطقة دائما تصير حرارتها قوية والله وطرية. اي صح، مبينة شو. okay. أنا غلطت 1-0. التحدي okay، ما عندي. حبايبي، التحدي اللي بعده ما صبغ الاظافر. فهسه انا ما نضبط اظافرنا. قدامنا دقيقة واحدة لازم نصبغ اظافيرنا بيها، دقيقة واحدة. زين، يلا، شلون نعرف شغل هذا؟ ساعة شغل مؤقت. يا هو اللي يصبغ احلى. اي، يعني مدة يكون ما دقيقة. مخربط، فشوف منو راح يكون صبغة ارتب. سريع. خلصت، اوقفي اوقفي. لا، شنو؟ خلاص، شنو؟ خلصت خلصت، دقيقة. وين مدق مدق؟ والله انا ما مسويتها مؤقت، خلاص خلص. والله بعد ثانية. wow، خلص. 5 59. يخلص، شنو هو؟ شنو 59 الثانية؟ ما كان انت سويتي. لا، على فكرة طولت. طولتي على الثانية، الثانية ما تسوين بيها شيء. شنو؟ طبعا مثل ما تشوفون هذه النتيجة مالت امي، تشوفون خفيف عندها منا مطول. مو هي اصلا جايبه صبغ لوتيه، باع جايبه لون ما يبين حتى لو هو يتخربط. شنو، ما لها علاقة. لا والله لها علاقه. ماكو اللون لون مو مخربط، باع حسوي لكم focus، اكو خرب. حبايبي، شيء انا اعرفه. مثل ما تشوفون اني اللي فزت، اني اللي رتبتها. أني اللي يعتبر 1-1، باقي لنا بعد تحدي ونخصم، نشوف منو اللي راح يفوز ومنو راح يخسر. طبعا احنا كل التحديات تقريبا خسرنا، وشكرا. فهسه التحدي الاخير انه لازم هي تحزر الاغنية من الدندنه مالتي، وانا احزر الاغنية من الدندنه مالتها. والله اعرفها بس تينينيني. يا ها من هاي شنو؟ شنو اكو شيء يا ها، اكو هيجي؟ لا، اسمعي زين، والله والله. يعني رقم يعني رقم. شنو انتم كنتوا حبايبي، اسمع. okay، يلا قوليها لهم اذا يعرفوها، يلا okay، يلا قوليها لهم. نمت بالكم. ندوب المحنة واشتهينا اخباركم. اي يم داركم. هيجي. كلام الناس، كلام الناس. لا بيقدم ولا يأخر. okay، هسه 1-1. شو اسمه، حنعيده مرة ثانية حتى نحسب منو راح يفوز. يا والله باك ذبانة، فهمي. ايش يسوي صار؟ لا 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 لا. اي عرفتها. اتاري معالي مش المهم، والله اعرفها بس هي ما اي قوليها. اي ما اعرف كلمات. خلاص ما اعرف، لا خسرتيها. شو ما اعرف كلماتها؟ ما اعرفها، جربت اعرفها والله، اغار عليها. شنو؟ طلع اغنية، لازم اغنية. أغار. سبت الناس علشانه. هاي جورج، هاي اكيد اغنيتي هاي. خلاص هسه اجيب الاغنية وانا ما اعرف بعد ما سامعتها. هاي اغنية متأكدة؟ لا يلا. كذب. بس سمعت صح؟ جهلة ذات. والله فيكم جدعان. اشهد انكم. لا لا. اي اصلا ما حافظة الاغنية بس طلعت لحنها. لو شنو؟ انت حافظة الاغنية ترى. وانا اقول لهم اخويا مش عارفه الباقي يا ابويا. يعني فزنا خلاص. okay، احنا اتفقنا نحن اثنيناتنا كنا شاطرين بهاي التحديات، ونص فشلنا بيهن ونص نجحنا بيهن. فاشكرك انا على الاستضافة الجميلة اللطيفة الرائعة هاي، وان شاء الله اشوفك في فيديو ثاني. مع السلامة. راح يخلص الفيديو؟ وحبايبي ورا هذا الفيديو راح ينزل فيديو على مود الشعر، حتى نقول لكم شنو اللي خلى شعري من هالقدوته من كم شهر وهيجي صار من غير وبعض تشوفون شعري، خاف تقولون حبايب الصور اللي تشوفوها ناس قدامكم، هاي شعري قبل فترة قبل لا استخدم المنتج مالتنا، وهذه شعري وهاي هسه شعرنا، وراح لكم همين صور شلون صار شعري بعد ما استخدمته. واللي مهتم والله كلش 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 مفيد وكلش حلو، وتعرفون احنا ما ننزل شيء يضركم، بالعكس يفيدكم. واللي مهتم بالشعر وجمال الشعر ينتظر، وانتظروني بالفيديو الجاي على القناة الثانية، راح اشرح لكم شنو اللي سوى شعرنا. اكتبوا لي جواب بالتعليقات افكار فيديوهات حابين نصورها لكم، واكيد راح نصورها. اريد باعوا تحديات انا وياها قوية، اريد قوية، يعني قول مثلا، قولوا لي اقولها تشمر نفسها من العمارة مثلا، قولوا لي تحديات قوية، مو بيض اطق على راسها ما ادري شنو، لا لا، مثلا تحرق نفسها، مثلا اضربها سكينة، مثلا نفسي بالماي، مثلا اكشن هيك، يعني اموتها، يعني بحيث ادخل هيك عليها جاي تاكل واحط الماعون بوجهها، يعني خلص. لا تعال تعال، مو هسه مو هسه، بعد ما يدزون. المهم حبايبي نشوفكم بفيديو جديد، وقولوا لي شو تريدون اسوي بيه، اسوي انا ما عندي اي. bye bye.